مستمعينا في كل مكان، متعودين في قناة كنوز عربية من كل يوم جمعة نتكلم كلمتين. النهاردة حابب أتكلم معاكم عن حسن الظن بالله. لو أنت مكتئب، متضايق، زعلان، مريض، مفارق حد حبيب، في ضيقة، احسن الظن بالله. احسن الظن وكن مؤدب مع رب العالمين. كن مؤدب واصبر على الدعوة واصبر على الابتلاء. الصبر عبادة. لو زعلان صدقني ركعتين منك وبكاء من عيونك مع رب العالمين. ابكي، مفيش أجمل من البكاء مع ربنا. وادعي، قول يا رب انت اللي عالم بحالي وربنا عالم بحالنا كلنا. خلينا مؤدبين مع رب العباد ونكون عندنا حسن الظن وان ربنا اكيد بعد العسر يسر. رب العباد بيحبنا كلنا، صدقني بيحبك. قرب منه خطوة يقرب منك 1000 خطوة. خليك مؤدب وادع ربنا من قلبك. خلي الدعوة توصل من القلب لرب العالمين. مستمعين في كل مكان، شكرا لكم. أتمنى يا رب لكم يوم جميل. كان معاكم حسن، راديو الزعيم.